هذا اللاعب صدق مظلوم، صدق مظلوم هذا اللاعب علي الحمادي. ما انطوا اي فرصة انه يشارك بالمباريات. تدرون والله العظيم علي الحمادي افضل لاعب. يعني نتمنى من كاساس انه ينزل علي الحمادي. ترى علي الحمادي لاعب خيالي، خلوها ببالكم والله العظيم. يعني من شفت اللعب مالته يعني يستحق انه ينزل المباريات ويستحق انه نعطيه فرصة. يعني علي الحمادي ترى لاعب خيالي والله العظيم، لاعب خيالي مو شلون ما كان. يعني ليش ما جاي ينزل كاساس؟ والله العظيم ما ادري. يعني نتمنى من كاساس انه ينزل علي الحمادي لاعب اساسي، وباع شلون راح يجيب لنا اهداف يا ابو اهداف. يعني شفت اللعب مالته خيالي. كاساس يا عزيزي، ليش يعني علي الحمادي ترى مظلوم والله العظيم مظلوم. نتمنى ونصعد هاشتاج علي الحمادي لازم ينزل، لازم باللعبة لازم ينزل اساسي. يعني ماكو هيجي لعب بالقرآن الكريم. يعني شفته بالمدرجات الاخيرة بالفوز، يعني صدق انقهر. انا انقهرت علي. شاهدوا له هذا المقطع الفيديو مالته البسيط، وتحياتي لكم، ولا تنسون حطوا لنا ال like المتابعة وحركه ال explore، واي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي. تحياتي لكم يا حلوين.